اللغز يقول. اها. الحاجة اللي كتجلسي عليها وكتنوض شنو هي؟ انت كي بغيتيها تصفي نيتها. لا لا لا، عندك يجاوب في ال commentaire. حماقت بالضحك. خاصك تسول راجلي. قالت لي سول راجلي. يلا حسين لعب. ها يما يما يما، اسمح لي اسمح لي، يرحم يمك. واجي خذها يلا. امك تعاني من الوحدة ولازم تزوجها واحد عمره 50. واذا ما لقيت واحد عمره 50 شنو؟ جيب لي اثنين من ابو ال 25. شحال من مرة باغا الشباب. كاع بلي الله يعفو غنشربوه ومزابره بلا كان باغي نشربو نشاط وباغي الكاس كله. قصدي مجوج ولا مخطوب؟ هذا فيا. وليت وجهك هادي النميمة. والله ما كذب نميمة. وخر يا بدرهم، وخر يا بدرهم، ولا ما يخرب بدرهم. مشروع على دوك اللي غادي نصحاب سبتها. يعني العظيم الله يطير الدار اللي حدا دارنا شكل. يعني هذا محترف في الكتب من الصغر. والله شكل بغيت حق الرب. يلا قال شي وحده قبل ما يجي لعندها. ملي كنكب ماشي تشبه لي في الكشكوشه. والله شكل بغيت حق الرب. راني مرفح وشبعان فلوسات شي تليفون جات لي خالتي من بجليك. صافي صافي. صافدنا البنت نهار. قال لك الوالد والوالدة نهار غادي نتخطف انا. يلا نهار تخطفيها باباك وماماك شنو غيقولوا للصحافة؟ جمعه وما عرفنا فين مشات. لو ذكرى لينا تيضحكوا. ومساكنه دوار بالرضا اللي ساكنين، ودروكا ما عرفنا فين مشات. ما عرفنا، مشينا عند البوليس ما شدنا الحق، مشينا عند الوكيل ما درنا حتى شي حاجة، قال لك سيروا. قال لك شو المراة، شو المراة، المراة بحال كانت فرحانة بغيت تخطفات لها بنتها. شكون اللي قال لك سير ولد واحد اخر؟ البوليسي، مشينا عند البوليسي بحال ما مشينا عند البوليسي تنهضروا معاه بحال ما قال لك سير ولد واحد اخرى، اما يوم احسن من هذيك راه مشات هذيك. المراة طيراتني والله ضرب المعجون. هذا الشيء اللي كاين هو. كيفاش زعما هاد البنيته زعما مشات، كيفاش زعما مشات؟ قال لك صافي مشات، قال لك صافي، قال لك انتم سيروا في حياتكم، ما كان اللي يشد لكم الحق. حصل غادي يدوش، مجوج في الدار وحصل. غادي ندوش. انت تدواش كل نهار. وراه حسنت راه فيا الزغب امي، الزغب شو شوفي الزغب. ولا الزغب كل نهار انت تتحسن. كاع ما عييتي من هاد الحسانه، عبالك حنا غنسقيو هاد الماء وانت تفلت، حنا نسقيو وانت زعما برد شوية. اذا دوش نهار يدوز يومي. بزاف على اللي تيسقي، اللي تيسقي مسكين راعيه، واللي تيدوش راه ما عياش. عطاه يفيق يزيد الحمام يدوش، يفيق يزيد يدوش. سلام. اويلي مالك على هاد السلام حرفية. اش بغيتي يقول لك؟ واش بغيتيني اخويتي نحط لك معاك والله واتاي؟ لا ما تقوليش السلام بوحدها. السلام عليكم ورحمة الله، سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. والله هي ماشي بوحدها. رب العالمين. صافي وكان مزيان. نيشان. وريني ضفارك الله يحفظك. مربية الضفار. مربيه مال الدجاج. وانت شوية كي زوينة وانت مازال تتشرط. كيفاش مربيه الضفار مال الدجاج؟ اخويا بنتي ليا كتشرط بزاف. والله قلتي لا. الصيف، قلتي الطفار، وما في خباركش واحد الحاجة اخرى، انا راني واشمه. ناري دايرة طيطو. اليدين نلمس بها. شنو وظيفة الأنف؟ أيوة. نشموا به. الأذنين شنو نسوي؟ نسمعوا بها. أحسن. خلدون. العينين. نرى بها. كويس. إسماعيل. اللسان شنو نسوي به؟ نلحس به. يلحس. ميري. ارا برا. كيفاش ارا برا؟ ما غاديش تمشي توضا وتصلي لك صلاة الاستخاره؟ لا، صليت قبيلة جماعة مع الكفا والدريات. وما تمشيش تجيب لي شي حاجة ناكلها، ومن بعد فاش ترجع سولني بعدا واش je suis à l'aise physiquement، consciente psychologiquement، prête mentalement، ياك الصوف ديالي؟ من على هاد les adverbes، واش كاينه شي فرنسية في ليل تدخلها؟ وانت بان لك شي ليل دابا؟ هذاك المشكل ديال النكافه، بقات شاده انا طال الصباح، بغات تلبسك ستة ديال اللبسات صحة. هذا راه عرس بنادم. اين عرس؟ ستة ديال اللبسات، وكل لبسه بالعكر ديالها. فين غاديين اودي؟ فين هو غادي؟ راه في باريس سان جيرمان وكيلعبوا وتلقاي الفراجه. كامل ثلاثة ديال التونيات. شتي، tu m'énerves، tu m'énerves، tu m'énerves quand tu parles comme ça. راه العرس هذا وكيكون تمنيغ. مرة واحدة في العمر. ها واش انايا جايبه الكافه ب2 ديال المليون وغادي تلبسني غير جوج لبسات؟ راه c'est pas possible، راه هذا هو التبدير بعينيه. كيفاش هذا هو اللي تدير؟ حنا 2 المليون مشات لنا غير العكر وسراول القندريسي. هذا هو المشكل ديالك ستوف، tu associes tout à l'argent. اشوف بعدا نقولها لك من دابا قبل ما نديرو stage ما يتحرك داكشي، المعيار بالفرنسيه وداكشي ما كاينش. Franchement, franchement, Stoff, tu fais chier avec tes expressions à la con. Un petit peu de romantisme. ناري شي مرة بحال هادي. الاخوان اللي ما كيديروش ليا التعاليق، ها شنو بغيت نقول لهم؟ هاد الفيديو درتو خصيصا، ها شنو بغيت نقول لكم؟ سمعوا سمعوا سمعوا. وهضروا، ماك ساكتين. ماك ساكت. ما كاينش الضحك، ما كاينش اللعب، ما كاينش الهضره. نتوما ما احترموناش. الفرنسي، سمعوا. يا الخدمة هذه. الفرنسي. c'est pas nous.